اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سفر پر روانہ ہونے کی دعا۔ محترم سامعین، سفر پر روانہ ہونے سے پہلے اس دعا کو پڑھ لیں، انشاءاللہ سفر بھی آسان ہوگا اور اہل و عیال بھی اللہ کی پناہ میں ہوں گے۔ تو آئیے سفر پر روانہ ہونے کی دعا کو سماعت کیجیے۔ اللہم انا نسألک فی سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل والمال اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنقلب وسوء المنظر في الأهل والمال آعبون تائبون عابدون لربنا حامدون اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل والمال اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنقلب وسوء المنظر في الأهل والمال آعبون تائبون عابدون لربنا حامدون